يلا شباب، هذا الموديل متوفر حاليا في شركة التحفة للأثاث العراقي. هذا الموديل مستخدم لكن نظيف جدا مثل ما جاي تلاحظون. الوجه صاج طبيعة 4 ملم، الداخل معاكس 3 ملم، الظهر چرچوبة شد براغي دفن، القاعدة بلوك صاج يعني دفن، يعني مو خارجية مثل ما جاي تلاحظون. الظهر تكون چرچوبة دفن يعني مو خارجية. هذا الموديل متوفر حاليا في شركة التحفة للأثاث العراقي. هنا عندنا ميز مراية يكون بهالشكل، هالطابرة تصير مقابل ميز. طبعا يدات والسويتشات يكون كله جديد. شازلون اضافي يصير مقابل الچرباية. هذا الكنتور يكون بهالشكل هذا مثل ما جاي تلاحظون اللمعة والصبغ. هذا الموديل نجارة عراقية 100%. سعر هذا الموديل 700,000 فقط. هذا الموديل متوفر حاليا في شركة التحفة للأثاث العراقي. أي استفسار مراسلة الصفحة أو اتصال على الرقم. تحياتنا لكم.